تو لهنا في السيدة عجولة، وباش ندوروا تو direct بطحة رمضان باي. تو هكا هذه بطحة رمضان باي، فهمتني؟ نعملوا مشية صغيرة اليوم هكا هو. وهذا ناس سيدي بن عروس، نرجعوا للعادات نتاعنا والتقاليد نتاعنا. هذايا ناس سيدي بن عروس ونتعداو، هذا نهج الباشا، فهمتني؟ هذه ساحة رمضان باي، ونتعداو بشوية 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 بشوية، فهمتني؟ هكا هو، هذا نهج الباشا وهذا نهج بين الأحجار. هاو كاريتو، هذا تو نهج بين الأحجار، فهمتني؟ نبداو بيه طالعين لهنا وين عملوا كما العادة خطاب على الباب، فهمتني؟ عملوه لهنا، فهمتني؟ تو نبداو نمشيو على رواحنا، فهمتني؟ هاي باش لهنا عملوا خطاب على الباب، ريتها؟ هذا هو وين عملوا خطاب على الباب. هذه الدار نتاع خطاب على الباب، ريتها؟ هذه هي وين عملوها، فهمتني؟ وهذا المخزن نتاع خطاب على الباب، فهمتني؟ هذا اللي مثلوا فيه، هذا هو هذا المخزن، هذا المخزن تاع خطاب على الباب، ريتوه؟ فهمتني؟ هذه هي. ولا هنا بالاحجار نزيدو نعاودو نمشيو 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 واحنا ماشيين. ايواش هذا مسجد لاس، ولهنا نهج دار الجنة، ومن هنا هذا مسجد لازم من أقدم المساجد هذا، ريتو؟ عام 1652، يا حسر عليه، ريت الدنيا. ونزيدو نتعداو شوي بشوي واحنا طالعين في المدينة العربي. هنا طالعين، هنا طالعين، هنا ماشيين، فهمتني؟ نزيدو نطلعو، نزيدو نمشيو، نزيدو نمشيو ديما العاد هكا. الوسخ لازم منه، الحاجة اللي ما نحبهاش أنا، أما الأغلب لازم لازم. هنا نمشيو توا، هنا قاعدين نمشيو لأن المركز الثقافي لمدينة تونس هذا، ريتوها؟ فهمتني؟ ونزيدو نمشيو، ونزيدو نمشيو، نزيدو نمشيو باش نخرجو على الدروج، فهمتني؟ الدروج القديمة عرفتوها، فهمتني؟ هيا هذه هي الدروج اللي خرجنا عليها، ريتوها محلاها. ونزيدو نمشيو، نزيدو نمشيو باش نخرجو على باب بنات لهنا، فهمتني؟ وكا هو هذه الجولة نتاعنا اليوم وفات لهنا، فهمتني؟ هاكا بديناها باهية، هي بداية باهية، هذيا التحويشة باهية، وإن شاء الله فيما خير. OK، ربي ينوركم وبارك الله فيكم.